اقراو الشعب الجزائري، اقراو مليح بيان اول نوفمبر. واش يقول اول نوفمبر؟ يبدا البيان يقول لك احنا الجزائريين متاخرين على تونس وعلى المغرب، يقول لك عيب علينا، التاريخ راهو كل خطره قطار تاريخ يفوق يسبقنا. شكون كلمه فلاقه؟ كلمه فلاقه شكون اللي خلقها؟ الفرنسيين. نعم. علم من ماشي على الجزائريين، على التوانسه. كي بدا الكفاح المسلح في تونس في اواخر الاربعينيات، في الخمسين 51 كانوا السلطات الفرنسيه تطلق عليهم كلمه هذه الفلاقه. ومن بعد كي جينا احنا 4 سنين من بعد 5 سنين بعد بدات الثوره الجزائريه ولاو الكلمه هذوك طبقوها علينا. اما الكفاح المسلح كان بدا في المغرب وبدا في تونس. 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 وهذا باعتراف بيان اول نوفمبر. تقراه تصيبها. نعم. تقرا ثاني لا واسمها هذيك لا بلاتفورم دو لا سومام. كيف ثاني يقول لك هاوليك حنا تاخرنا في شمال افريقيا وكل شيء. معليش حنا جات الثوره المباركه والحمد لله، اول فرصه في 3000 سنه وين توحد الشعب الجزائري من 54 ل 62. لكن من بعد وقع التزييف. الناس اللي كان حتى تشوف مشوار الناس كيفاش هذا ما تسمعش به، كيفاش التحق بالثوره تو تسويت تصيبو كولونيل، ما كان كوموندو، ما كان كابيتان، ما كان سرجان، تو تسويت هاي كولونيل. بعد ايامات بكري ايامات من بعد يروح يغادر الجزائر. تقريبا كلهم راحوا، نذكر الاسماء اكو تعرفوهم. كيفاش يكون كولونيل في المنطقه الفلانيه وبعد يروح منطقه رئيس فلانيه يروح في الغرب في الشرق بومدين ما نعرف شكون. كسما شفت انت قاده الفيتنام راحوا خرجوا راحوا للكمبوج ولا راحوا ما عارف لاوس ولا يحاربوا ملتم ويديروا جيش برا بعد يجي يدي السلطه هو. كاش ما صارت الثوره الامريكيه رانا هضرنا عليها. الثوره الفرنسيه كيف تاريخنا مزيف منذ القديم، حقيقتنا اليوم مزيفه، ما عندناش دستور، ما نعرفوا واش معناتها دستور. المجتمع الجزائري مازال له في بطن التاريخ، مازال ما شافش النهار. علاش رانا عايشين اليوم ونلبسوا كوستيمات ونتصوروا في التلفزيون؟ باسكو عندنا البترول. لو كان يتنحى البترول نعاودوا نوليو ربما المستوى الوحشي هذاك، ما عندناش باش نعيشوا، ما عندنا والو. ونقول لك حنا كوبيين على فرنسا في عده مجالات خدينا. حنا رانا هكذا، رانا مازلنا في هذا الخبث، في هذا العبث، في هذا التغليط والتزييف. لازمنا اليوم نعرفوا حقيقه تاريخنا الحلو والمر. قال عملنا حاجه مليحه نقولوها، غلطنا في حاجه نقولوها. علاش ما عندناش اثار صنعتها ايدينا؟ نصيبوا الاثار اليوم الرومانيه، نصيبوا الاثار العثمانيه التركيه، نصيبوا الاثار الفينيقيه اللي بداو داروا لنا هذوك لي كونطوار كوميرسيو في لي بور. نصيبوا الا اثار تاع الجزائر ما كاش. واش بنينا حنا؟ القصب. علاش عباره الافلان خديتوها من التجربه الفرنسيه؟ دوغول في الحرب العالميه الثانيه كان تلاقى مع الجنرال جيرو اسسوا لو سي اف ال ان كوميتي فرونسي دو ليبراسيون ناسيونال. هذا في 43 لو جي بي ار. بعد تيك في 44 قبل ما تحرر فرنسا دوغول وجماعه المعارضه اسسوا لو جي بي ار اف غوفرنمون بروفيزور دو لا ريبوبليك فرونسيز، وكانوا اسسوا لو سي ان ار اف. سي ان ار احنا عندنا لو اف ال ان نحاو حرف، جي بي ار هذاك نحاول اف ردوه ا ولا وريحه هكذا. الوثائق هذه اللي يقول لك احنا من الشعب الى الشعب، منين خديتوها الجمله هذه؟ خديتوها من الدستور تاع فرنسا تاع 1875 ونعاودوا نصيبوها في الدستور تاع الجمهوريه الرابعه في اكتوبر 1946. افكار تلقت منه ما درتوش تفكير حقيقي، ما كانش تفكير حقيقي، يزيفوا ويغلطوا في الناس. لكن في قضيه الكوبي كوليس نور الدين ربما يعني احنا هنا توجور كوبي، ستادير الانتاج القانوني والفكري الفرنسي على الاقل، خليني نقول الفرنسي، ربما حتى في القوانين اللي كانت تصدر في الجزائر في السنوات الاخيره كان في بعض الاحيان وين ترفد القانون باللغه الفرنسيه ديروا في جوجل يعطيه لك في الوثائق الفرنسيه. يعني كل نصوص، حتى النصوص هذيك في الميدان الاقتصادي يقول لك الاصلاحات تاع 90 يقول لك لا لوا موني كريدي سرقتوها من الفرنسيين، سرقتوا لا لوا موني كريدي تاع 1984 اللي دارها جاك دولار. اصبحت امامي تسهيل للنطق والكتابه. انا فقط كثقافه عامه نكمل. انا ساعطيك كلمه. اسمح لي. لا كثقافه عامه. عندما نقول الجزائر، العثمانيين كان عندما ياتيهم احد يقولون هذا اتى جزائر، فبداوا يتحدثون بينهم اقتصاديا، جاء زائر حتى اصبحت التسميه تطلق الجزائر.